فطرنا هنا، غادي منا ونروحو direct. شوف ها هو وين فطرنا، شوفوا الحمد لله، والله ماكلة شابة، أقسم بالله ماكلة شابة وترحب شباب. Voilà هذا هو، احنا غادي ندخلو direct، غادي نديرو قهوة هنايا. هذا ثاني كيبيع الماكلة ويبيع الآخر. كابوتشينو ولا عفسه، عندنا décoration vraiment شابه، شفتها في انترنت déjà دخلنا déjà، شوف كي دايرة الحي، décoration vraiment شابه. استغل اخويا، ما استغل كي دايرة décoration، كي دايرة صاحبي، شفتها با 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 با، ما شاء الله. Ça fait plaisir، ça fait plaisir. وكاين عنده الفوق وكاين je pense الداخل، هي هذا البار هنا. Vraiment chapeau، والله العظيم décoration rien à dire. شابة. شوف لي ال coccinelle ولا غير الراس تاعها، شفتها؟ واللي بغا يبوكيني يبوكيني على روحه. هنا كاين بيانو، شوف هادي تاع بكري en trois tours. هنا مغني، هنا تاع شي ديال التصاوير مغني، la prochaine fois جيب معايا مغني هنا. Franchement دوموندينا كابوتشينو، انا نقراو كابوتشينو، كابوتشينو كي داير. عطيك الله يحفظك، ميرسي صحيت، rien à dire franchement، الله يعطيهم صحيحتهم والله العظيم، ça fait plaisir، ça fait chaud au cœur والله. Table sept، موسيقى، بيانو، صوالح من الدنيا هاني. كاين واحد البيانو ها راه بعد نوريه لكم، على ما franchement ça fait plaisir des endroits كيما هكاك في بلادنا. كابوتشينو بالجيتارة هذا، يلا والله راه كابوتشينو بالجيتارة. Ça fait plaisir. ما ندير لا سكر لا والو. بسم الله وما شاء الله. با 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 با. Rien à dire. رب الفيسبوك. 7:10 يا بحال وجاتنا. تحسب قلت لكم، قلت لك تحسبها un vol ما بين باري Oran، زوج سوايع بحال كيما الرد هذا على 5:10. حبس كاع فيلاجات. وغادي ال chanteur قال لي راني حداك مشيت ليه دوك، هيا راه من قبيلة تلقاو يعاود وراك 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 وراك، شو مازال ما جاش. او يا عمي مرضنا، مرض ال train هذا 5:10، مرض والله مرض. هذا ال chanteur اول عمي هكا سريره ايه غادي كلكو. ولد عمي تحسب الطيارة vol باري مارسيل. يا ولد عمي درت ال chanteur كي راك داير، اخبارك؟ ولد راني نستناك في l'aéroport. والله العظيم ولد عمي هذه وهران، وهران هذه وهران. ولد عمي جاي نص ليل. ولد عمي ما جباش. هذا ال train تاع 5:10 يمرض chanteur. وراكي رايحة، وراكي رايحة. ها؟ هيا مشى. هيا ركبي، يهضروا معاك ولا انت راكي معاهم؟ كركو. ها كي راك داير كي داير ال chanteur؟ يا ولد عمي. شوية. هذا اكحس اكحس على خيك، اكحس، حط اليد تحت، اكحس اكحس. ترى يمرض هذا. اكحس، خف، حط كرعيك تحت، عندك هذاك يتكوكر. نوضي نوضي. خلوط، انا نبغي خلوط كيما يا ولد عمي، كي صاريكم؟ ça va شويه. هذا وخكم ال train ولا كيفاه؟ هو خلا ولد عمي زوج سوايع. على بالك رانا هذا ماشي train، هذه TGV، هذا TGV. بزاف. زوج سوايع. بزاف ولد عمي، بزاف. لا، هذا يطول كيما هكا في زوج سوايع، بس كاع فيلاجات. كارثه. رانا 6 تاع الصباح. لا، راكم قدرك بالخف قدرك وصلتوا. لا قدرك. ولد عمي. لا، هذا تاع 5 و10 كيما راك يحبس كاع فيلاجات. تاع الصباح. فين راكي جايه؟ تسير. لا قدرك لا. في قلبي مات مالك. قلت لك هذه حرير، هذا بوراك ولا يا mon frère. يا حيا. oh la décoration. يحصولها. يحصولها الوهارنا، والله لا يحصولها مصطفى، نقول لها ونعاودها، Oran c'est la capitale تاع الغرب. يفرطوا لك مني كي داير تاخذ. هذا ال restaurant vrai شباب مصطفى. Décoration شابه، les jeunes، التبسيمه، غير les jeunes، غير les jeunes صار غير la jeunesse، الله يعطيهم الصحه. الله يبارك، الحريره كي دايره، البوراك، salade César. César. تولي César مصطفى. mais راني نقول لك تاع السوا ولا. والبنه تاعها، le goût. Le goût formidable، rien à dire. اوه، وما هذيك كارافال، هذيك البراكه. واه. با با با، تم j'ai pensé à toi، قلت انا هذه بلاصه تاع مغني هنايا يجبد ذاك كيسموا اللي تكتب فيه صوالحك. Bloc-notes، التاف تاف، التاف تاف، غير تما تجبدها تريح فيها. Un bar américain، c'est un bar américain، عندهم même تبغي عندهم كلشي، عندهم يجيب لك الموني، تبغي تفطر، تبغي اوه كلش كاين. لا، كاين كلشي. كلش كاين. لقيت حيه واحده. Formidable، formidable خويا، انا دير خويا، والله راني من la gare راني جاي direct مع غادي نضربوا فيها موزا، والفنا موزايا مونت هنا عند سيفاكس هنايا، la meilleure موزايا du monde، eh oui. Oui. كلش كاين. او كلش كاين. او كلش كاين خويا، لكن la prochaine fois اش نديرو؟ نضربو الشينوا، شينتوكو، شينتوك، شينتوك. شو ال immeuble هنا طلعوا شباب. واه، ما شاء الله، هنا رانا طريق النجاح les DZ. سمحني. واه. هادي كلشي راه كاين. كلشي كاين واه. غير تكون تعرف لي l'endroit. واه. ايا وتلقى. راحتك. طلع الزجاجه، طلع. واه. سمحني. واه. اخويا جيت. جيت retard. جيت par avion ولا par bateau ولا par والله لا جيت par ولد عمي. par bateau ولا لا. 6 سوايع ضربتها. لا، 6 سوايع. هذا ترى جيت فيه. واه. تاع les cow-boys. تاع les cow-boys، زهزم، راني نقول لك تاع bouger bouger هاكوها. خد بالك TGV. لا لا، TGV بصح تاع بكري قديم، ماشي داك الازرق كوبوي اللي رحنا به البشر واحد اخر. واه مسكين. واه، روح روح. تبرك تبغي الغبينه. غبينه تموت عليها. هاي كركو موزايا موغير موزايا، راه جابتنا موزايا. الغبينه تموت عليها. واه، يا هاك تاع مصطفى فيك ال retard، السيد كاع قال لك اسمعني نسمع لك. اسمع. واه. عشتك بقيت وكلش. واه، par avion، واه، راني خليها خليها. والله لا السوايع تاع ال retard. اي هنا راه الدخان راه داير كراع وريحو فوالي يا صاحبي. معليش، هذا هنا. دير ال cigarette. ال cigarette mon frère، عاودي ما من الداخل ما في 19 يكمو. سلام خونا، كي راكم؟ غاية صافي، غاية لاباس. انا موزايمو chanteur. جيبي موزايا جيبي. قلت لك partout la cigarette ما في الاخر. ايا قلت هذاك وين؟ Contrôleur راهم يكمو، لا هما يكمي كارو، يحبس كارو بكارو. ايا طرح لهم، قال لهم la jeunesse ومنا كارو بكارو، راه مغبره. هذه الداخل راه مغبره. مغبره ومشي باردة تما. محبسينه. ترى البرد، روح على البرد. هذه هي المزايا اللي يبغيها ميسيو. ايوا هذه راه انت خلوك الرشوة راه ما عمرها غبرة تمسح. غباره هذه جاية من تاغيت، هذه كانت في تاغيت هذه. كيف نشربوها مغبره هكا؟ لا ما فهمتنيش، انا قلت لك نشوف اذا كان مغبره هذوك بصح تهديدي زعما راه الداخل كيما مغبره، نعم نشتاو حتى اللي نشتاو. Normalement مسحها. هيا روح معليش. تاغيت هذه. هذه قهوة راه تجيب الناس، بالك tourisme، بالك حاجه، بالك صفات صفات. لا بصح لونسيها له. بسم الله. لونسيها له باش تولي ماشي. chin chin. اواه. Longue vie. انت تاني راك كلشي ما على باليش، انت تاني راك معاه في هذاك زيره. داخل فيها مشارك مشارك. مشارك. انا كراني contre كراني بلعت له. كراك بلعت له، bien sûr. Tu es un homme fort. قلت لك بلاصتك تعرف وين؟ حامية. حامية واه. نعم. بلاصتك في la baraque. La baraque. انا نقول لك كوكسينا كي دايرة يا mon frère. كلاني هادي خلي ما تفوتاش ما تفوتاش ما تفوتاش ما تفوتاش ما تفوتاش. المهم oh là là تاع وقتها هادي ميسان. خادمها. خادمها خويا.